اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لي خمسة أطفي بها هر الوباء الهاتم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها هر الوباء الهاتم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها هر الوباء الهاتم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. لي خمسة نطفي بها هر الوباء الهاتم المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.